الله أكبر. هذه الشيخ خضر، آثار قصف على حي الشيخ خضر. الله أكبر، الله أكبر. هي إصلاحاتك بشار، إصلاحاتك بشار، طلع إصلاحاتك. هي هون كان طابق كامل هون. طابق كامل، إيه هو طابق كامل. شايف الشجر شلون نزل كله بالبكسة؟ شايف الشجر شلون؟ هذا كله ضرب هيك على الفاضي، صار ينزل.